انا معكم ربي يهدي. السلام عليكم، معكم ربي. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. اليوم جبنا لكم chef meilleur في الكره الارضية اللي هو لامين خويا العزيز. السلام عليكم، واش راك خويا لامين؟ لاباس bien، صحة لاباس. لاباس. واش راح ديرنا اليوم؟ اه. واش راح طيب لنا؟ نفربيتكم البيض. نعم، واش هضر مع خونا البيض. نافع. لكم. نعم. البيض، نخليكم البيض دركا. خويا لامين، واش راح طيب لنا اليوم؟ راح نطيب دركا، احنا نقلي البيض خويا مجيد. السلام عليكم خويا مجيد، راح نطيب لكم البيض خويا، نقلي لكم البيض خويا مجيد. فدركا. وكيفاش نديروا البيض تاعنا هذا لامين خويا؟ نباريروه، نقسموه هنايا ثلاث حبات بيض، نديرهم شوية ملح، نديرهم شوية كمون. لا لا. نعم. صح، راح نديرو ثلاثة بيض كاين، نديرو الملح ونديرو فلفل الكحل ونخلطوهم، من بعد نديرو نقلوه خويا مجيد. يا خويا يا خويا يا خويا، يعطيك الصحة. بدات توجد لنا la préparation تاعك. حبة troisième. هكذا. صح اخويا، يعطيك الصحة. انا عجبني لامين، كي راهو يخدم وراهو يرمي في القشور تاع البيض direct، يعني ما خلاهمش هكذا محطوطين. لا، لازم تخلي بلاصتك نقية اخويا. صحيت خويا لامين، زيد فيها شوية. ملح. شحال نديروا الملح؟ شوية هكذا، زوج هكذا بركات. نديرو لكم فلفل كحل. شحال نديروا فلفل كحل؟ شوية برك خويا، شوية هكذا. يعطيك الصحة خويا. سلمك، بارك الله فيك. ناكل الملح خويا العزيز، وهاوليك كيف نخلطو خويا كيف يولي. فهمني. وشحال نخلوها وحنا شحال نقعدوا هكذا نخلطوا فيها؟ هاوليك خويا باش نوري لكم هاو كيف ندير البيض، نحطو شوية دورة كاع هكيك. الله يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك. الله يسلمك. خلاص لامين، نقدروا دوكا c'est bon، دوك c'est bon نجيبو. أنا جبت لك ال plat نحطوه الداخل. هاي حطها اخويا، روح حطها تشوف لهنا. خويا. حطها هنا تشوف ال plat. شوفوا خلطنا. صح اخويا لامين. خلطنا. بارك هاكيك. الله فيك، برافو عليك خويا العزيز، يعطيك الصحة اخويا. كيف طابت خويا، خلطنا هايلك. دوك نعطي لك الذوق خويا لامين، هاي لك فرشيطة خويا، ودوك نعطو لك الموس، هاي لك اقسم خويا وذوق. بسم الله، حفني مع هاي. ماشي بالفاس لا، golden guys، golden. double. لا. double فاس فاس. golden. guys. جوجل جاز. لا لا. golden. جونجل. golden golden. golden. ايوه golden. golden. golden guys. guys، golden guys. هاي لك العزيز، هاي لك تبقى معنا في مع golden guys، les recettes ام جايين بقوة هاي. golden guys. مازال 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 مازال، كي يقول لك ابدا لامين. اكسيون. مع من تبعوا لامين؟ اروحوا معكم golden guys الخطرة الجاية. دابا. مازال مازال مازال. اكسيون. تبغوا فين الخطرة الجاية خوتنا، تبغوا الفاس الخطرة الجاية خوتنا. مع golden guys، تبعوا معنا les recettes الجاية ان شاء الله. تبغوا golden guys الخطرة الجاية خوتنا، مرحبا بكم. عاود لامين، golden guys، دقيقة بلاش golden، يقول golden. golden guys. golden golden. golden. خلاص معليش، قولها كيما la façon ديالك، معليش نعاودو. لامين خويا، وين يتبعونا؟ golden guys ما الخطرة الجاية خوتنا، مرحبا بكم وكنت في الصورة. golden. guys. golden guys. خلاص ما هذيك هي. ال meilleur في الكره الارضية. meilleur في الكره الارضية. كل meilleur الكرة الأرضية. صح اخويا، رانا مع Golden Guys. Golden Guys، كرة أرضية معكم.